توفي اللورد سنودون المصور السابق وزوج الأميرة مارغريت الشقيقة الصغرى لملكة بريطانيا إليزابيث الثانية عن عمر ناهز 86. وأنجب سنودون الذي يحمل اسم أنتوني أرمسترونغ من الأميرة مارغريت طفلين قبل أن يتطلق عام 1978 في أول انفصال من نوعه داخل العائلة المالكة البريطانية منذ عهد هنري الثامن قبل 4 قرون.